السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ صحاحه لاباس؟ يا رب تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديالي وبدا ديروا الصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كدايرين؟ اش اخباركم؟ صحيحه لاباس؟ يا رب تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو كدايرين مع شي صوضات، كدايرين مع شي صاد، تبحرتوا شي شوية، سافرتوا، تتقولوا لي اختي فين سافرتوا ولا باقيين غير في المدينة ديالكم؟ شكون اللي عندها البحر وهكا؟ اي والله يدير لي فيها الخير يا ربي. وعام يعني vacances ما عرفتش كنت غنقول لكم والله العظيم الا تلفت، ما عرفتش يقولوا ليها زعما bonnes vacances وهكا. والناس الغربة مرحبا بكم في بلادكم، ونتمنى تكونوا تدوزوا واحد الوقيت اللي زوين يا ربي مع العائلات، وشفتوا العائلة وهكا. انا راه يلا فقت باقي عويناتي مبزقين وصغيورين، راكم عارفين يا اختي. راه انا ما بغاش تحيد مني ديك القاعدة ديال الماكلة في الليل، وحق الله البنات نبقى ناكل في الليل السقاطه، باغا نحيدها مني وما بغاتش. خاصني نقص، خاصني ندير ريجيم. حتى نتوما قلتوا لي الى من ريجيم حاولي تنقصي. ايوا ان شاء الله دابا في مشكلة في الصيف ما تقدرش ندير ريجيم، لازم تيخرج تكون هكا مجموع، تبغي تاكل شي حاجة هكا مع بعضياتكم، يعني ما تقدر دير حتى شي حاجة. ايوا صافي البارح عرفتي دخلت لنا الكوزينة كانت مربجه، عرفتي جمعت شي حوايج، صافت شي حوايج مع صاحبتي سهام، حتى هي غادية ان شاء الله غادية لطنجه غتكري تماك، وقلت لها كدي ليا معاك شي حوايج، صيفطتهم معاها مسكينه حتى هي الله يجازيها بخير والله ييسر امرها يا ربي في هاد الايامات المباركة يا ربي، وفرحها يا ربي بالذريه الصالحة. هادشي علاش نطلب لها يا ربي مسكينه والله العظيم. الحمد لله تعرفت واحد الانسانة لطيبه، الحمد لله عرفني بها الله غير صدفة، وحق الله صدفة. مشيت للابو واحد النهار فاش يلاه تزادت الساجه، وكان عقلت عليها فاش كنت درت ليها التحاليل وتماك عرفتها، وسبحان الله وكانت معرفة الخير الحمد لله. انسانه ظريفة، ما تصاحب ديال المصلحة، ما حتى شي حاجة، يعني الصحبة نقية، يعني باش نتلاقاو مرة وهكا تتهضري تتلاقاو خفيف ظريف صافي، كل وحده تتمشي في حالها الحمد لله والشكر لله. ديما هو الانسان يطلب يا ربي لاقينا مع اللي احسن منا، ويكون نيته زوينة، ويكون المعدن ديالو زوين، يعني le fond ديالو زوين، يعني كما تيبغي الخير راسو تيبغي الخير حتى الاخر الحمد لله. والله يسر اموركم. هادشي اللي تنطلب انا البنات. يلاه غنحط دابا باش نفطر. عرفتي اش غندير؟ انا ما لقيتش اتاي، كنت باغا نعمر كويس الاتاي الساعة ما لقيتوش. غنحط هاد المقراج هنا، يمكن نحط خبز يسخن. هاد المقيله هادي اختي العجيبة، اختي راه تعجبني واخا راه قضية بدي قالت لي واحد السيدة ويلا وحيدي ديك المقله حالتها اختي، راه كاين شي مقلات بلاتي، كاين شي مقلات يعجبوك تتحسي بهم في التسخان وهكا. غندير شوية الماء باش يسخن ليا مزيان. كاين شي مقلات يعجبوك اذا ما درتيش ليهم الماء، الا شريتيها جديدة ما غتصدقش. راه عندي جدادات، ولكن هذه تتعجبني البنات، اقسم بالله تتعجبني، تيعجبني نسخن فيها بحال هكا. ندير صافي نحط هنا، نحط خبيز سخون، غنفيض غير الحليب، نضرب الحليب، ندير شي بيضات مسلوقين كدرتهم البارح في الليل، باش درت البارح البيض المسلوق ساعة ما كليتوش صافي، هو باش غنفطر. ايوا صافي البنات، انا البنات غنوجد فطوري ونفطر، والبنات غنرجع معكم باش نوريكم البنات ديك الرقية اللي déjà قلتها لكم، مع قلتوا لي الهام ضروري حطيها لنا، انا غنحطها لكم ان شاء الله في هذا الفيديو وجربوها، راه زوينة البنات بزاف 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 هاد الرقية على ضمانتي. وغنعاود لكم تجربتي، واخا راك حطيتها في تيك توك وحطيتها في الانستغرام، هنايا ما جابتهاش الوقت، ولكن انا غنحطها لكم البنات جربوها وان شاء الله غتجي معكم التيسير باذن الله. شوفوا اختي البنات، شوفوا انا دابا ما داهن اقسم بالله حتى شي حاجة وجهي، شوفوا على brillance كيعطي ليا ديك photo skin، شوفوا هكا وجهي تيبان زوين شي وحده تتشكر راسها. يلا بنات خليكم مع تتمة الفيديو. ديالي، درت البيض مسلوق بقى عندي من البارح، كنت باغا نتعشى به الساعة ما تعشيت به، درت قهيوه وسخنت هكا محيريش حتى هو كنت خديتو من البارح، درت فيه شوية الماء باش يسخن. ايوا صافي دابا غنفطر. واخا عرفتي حطيت البيض ما جاتني اختي ناكل على الصباح، خفتو يلعب ليا على بعض، ما عرفتش نبقى نشوف فيه بحال هكا، قدرت عليه هي ديك، ما قدرت عليه ما ناكلوش. راكم عارفين شي مرات تكون راشقه لك على الحاجة، شي مرة واخا تتصايبيها ما تديرش. عرفتي باقي سخون، عرفتي خاصني نجمع الحوايج باش غدا نمشي، باش نطرق الطبيب، نمشي عنده حقاش داير معايا، باش من تما ان شاء الله نمشي نطلع لطنجه. يعني من تما كندي معايا الباليزه غنرجع نجمع فيها حتى شي حوايج باش نديهم معايا ان شاء الله. صفري ميجا بارك خفيف ظريف. اما البيض بحال هكا غيضربناه في معدتي. بسم الله. البنات ساليت وفطرت وخرجت وهذا، وعاد جيت وهذا الفيديو خفيف ظريف يعني باش نبارطاجي معكم، ما فيه شي حاجة يعني ماشي روتين ولا شي حاجة، انا غير بغيت نعطيكم واحد الحاجة اللي جربتها وجابت معايا نتيجة، وهذه غير رقيه البنات، يعني غير رقيه، وكم عارفين الرقية شي يكون فيها، تيكون فيها غير القران، وربنا قال والقران راه شفاء لكل داء، والانسان تيدير غير السبب والكمال على الله، راه كلشي راه الا ما بغاش الله واحد الحاجة راه ما بغاهاش. يعني حنا تنديروا نيتنا وتنديروا توكلنا على الله، تنقولوا بسم الله توكلنا على الله وتنديروا ديك الحاجة وربي تيسر فيها، يعني راه كل حاجة باذن الله وبامر الله وبتيسير الله، فهمتوني البنات؟ يعني الحمد لله والشكر لله الا توكلنا على الله ودرنا ثقتنا فيه وربي باش يجيب لنا غير الخير، ولا درنا ديك الحاجة وعرفناها راه من ديال راه الله اللي عاطينها لينا، يعني بحال القران ربي منزلو وفيه شفاء لينا، يعني تنقراو تتنفس لينا، خرج لينا الذكر، ربي تيسر لينا به الامور بزاف الحوايج. يعني هاد الرقية ربي عطاها لينا، الانسان ملي تيكون مريض، انسان ملي تيكون مسحور، انسان عنده العكس بزاف الحوايج، ربي ما سهلش عليه بزاف الحوايج. ماشي حاجة نقول ربي ما سهلش عليه، شوف ربي راه تيجيب لنا غير الحاجة الزوينة، ما عمرو تيجيب لنا غير تيجيب لنا، ما تيجيبش زعما ما تيجيبش لنا الحاجة الخايبة، تيجيب لنا الحمد لله غير حاجة، حاشا ولله ربي يجيب لنا شي حاجة خايبة، فهمتوني؟ غير ان تكون واحد وربي تيبعد عليك الحاجة يعني، وحنا ولكن حنا بطبيعة الحال بنادم ضعيف، ما تنتقبلوش ديك الحاجة تبعد علينا ولا ما تصدقش لينا ولا هذا، وتنقولوا حنا راه ما عندنا الزهر، ما عندنا هادي وما عندنا هادي. وعاوتاني تقدر كاين عاوتاني تيكون الانسان تيتدخل فيها، يعني تقدر سحر، تتقدر عين، تتقدر حسد، يعني بزاف عاوتاني العوامل تيخليو الانسان شي حوايج ما تتيسرش ليه. وتنقول لكم يا ربي، تنطلب لكم ان يا ربي تيسر اموركم وتفتح لكم بيبان الخير وبيبان التيسير وبيبان الرزق وكل حاجة زوينة يا ربي حققها لكم، ويرزقكم الذرية الصالحة، واللي باغي شي حاجة يا ربي كما تنبغيها ليا راه تنبغيها لكم وتنبغيكم في الله، ماشي انا محبتي صادقة ليكم، فهمتوا واش بغيت نوصل لكم؟ والله يعني تنحس بكم عائلتي الثانية، يعني تنبارطاجي معكم كلشي، نتوما راكم عارفيني. وهذه البنات انا راه جابت معايا نتيجة هاد الرقية، وكما قلت لكم راه بارطاجيتها في الانستغرام وبارطاجيتها في التيك توك. علاش انا غنخليكم البنات هنايا الانستغرام ديالي، دخلوا عندي البنات، شي حوايج راه شي مرات تيكونوا ساهلين باش نبارطاجيهم في، يعني نبارطاجيهم في ستوريات تجيني خفيفة، باش نبارطاجيهم بفيديو، فهمتوني؟ يعني فيديو تيدي لك الوقت، تيدي لك المونتاج باش تلوحي وهادي وهادي، ما علينا. ايوا البنات كنت راكم نتوما عارفين الحماله ديالي كيفاش دازت. انا دازت الحماله ديالي صعيبة بزاف، ما نبغيها حتى شي وحده، ولكن نبغي لكم الذرية الصالحة، ولكن ما تدوزوش داكشي اللي دزت منه انا، يعني دزت منه واحد شي حوايج اللي صعاب بزاف، ولكن الحمد لله والشكر لله. كنت سبحان الله، ربي من تيبغي يسخر لك شي حاجة راه تيسخرها لك، وراه بغى ربي لك شي حاجة راه تيبغيها. طالع بحال هكا في اليوتيوب، وفاش كان صافي الحمل ديالي غيطيح بحال هكا، يعني ميؤوس، كلشي تيقول لي راه صافي غيطيح وهذا وال hémorragie وهداك الشيء راكم عارفين، بلا من مرة نرجعو. طلعت ليا واحد الرقية ديال الرقية اللي غن partager معكم، قلت غنجربها والكمال على الله، فهمت؟ غندير السبب والكمال على الله، والحمد لله. بانت لي داك الشيء انها راه حقيقة، وحق الله البنات حقيقة. ديك الساعة بانت لي العلامة. البنات غتشدوا واحد القرعة بحال هكا، ديروا بيدو نتوما، ديروا بالاحسن بيدو باش تشربوه نتوما وتشربوا حتى عائلاتكم معاكم في الدار. غتشدوا قرعه هكا ديال الماء وغتفتحوها بحال هكا وغتقراو فيها سورة الفاتحة 7 مرات. هانتوما ديروا، حاولوا تضربوا بحال هكا من الاحسن باش تكون حسن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. غتقراوها 7 المرات. من غتقراوها 7 مرات غديروا النتف في الماء 3 المرات وغتبقاو تشربوا منه. هذا هو الماء ديالكم، هذا الماء ديالك اختي انت اللي تشوفي فيا ولا ديالك انت. كنتي بغيتي الوليدات شربي هذا الماء، عندك شي حاجة بغيتي تزوجي شربي هذا الماء، كنتي مريضه بشي حاجة شربي هذا الماء اللي غتقراي فيه سورة الفاتحة. اختي ما تبقاي تشربي ماء اخر، شربي الماء مقري فيه سورة الفاتحة، ولا المنافع ديالها زوينة بزاف البنات، منافع ديالها زوينة البنات. هذه مني بديت تنشربها البنات، مني شربتها اقسم بالله البنات في الليل البنات حلمت راسي. انا راه ما نكذبش عليكم، كان انا حالتي كنت دايزه ب hémorragie، يعني بالدم دايزه، يعني دايزه. حلمت، ماشي تحلمت بحال راه بصح في الليل بحال خارج مني سرق الزيت، تيتمشى ليا في رجلي ونط وانا ناعسه، ونط من الحلمة تنحلم براسي هكا، لقيت رجليا تنضرب في رجليا، يعني تنخبط برجليا هكاك بحال سرق الزيت. نط تنوض كامل نقول لها سرق الزيت، سرق الزيت، يتمشى ليا، وليت تنحلم بيه بحال خارج. اقسم بالله البنات ما نكذب عليكم. من موراها الدم حبس، الدم اقسم بالله الا الدم حبس. الا دابا ما غتيقونيش، ولكن من غتجربوه وغتقولوا شو سبحان الله، راه ربي راه داير لينا القران، راه عارف ربي اشنو فيه. جربوها البنات والله الا زوينة. وهذه البنات اللي انا اللي كنت ندير باش ربي يجمع بيني وبين كريم ورجعنا مع بعضياتنا، وليت تندير حتى انا صوره، رجعت وليت تنديرها تنقراها حتى انا في الماء وتنشربها. راكم عارفين السحر اللي لقينا في الدار والمشاكل والفراق وهكا ما داش عليا قليل. رجعت انا تنديرها والحمد لله، رجعنا عاوتاني تجمعنا عاوتاني، ورجعنا عاوتاني اسره وزوج وزوج، وتجمعنا عاوتاني في الحلال. شوفوا البنات، هذه عطيتها لكم انا كتجربتي، كخوتكم عطاتها لكم ولا كبنتكم، ما عندي غرض في حتى شي حاجة وما بيعها حتى شي حاجة، عطيتكم شي حاجة اللي غتنفعكم. جربوها البنات راه زوينة كما قلت لكم. 7 المرات سورة الفاتحة في الماء. انا كنت ندير سورة الفاتحة، بغيتو تزيدوا ما تيسر من القران، المعوذات ولا شي حاجة زيدوهم، اي حاجة زدتوها راه زوين، راه قران هذاك. ولكن انا كنت ندير غير سورة الفاتحة في هذيك الوقيته اللي انا حلمت بهذاك الحلمة، فهمتوني اش بغيت نوصل لكم. راه زوينة البنات بزاف. بقاو هذا هو الماء. بغيتو تزيدوا حتى زيت العود، يعني ديروا قرعه هذا البنات تقدروا ديروا حتى لوليداتكم شربوا منهم، حتى الوليدات الصغار تمسحوا ليهم هكا لحمهم، ديروا واحد الرشاشه، شدي حتى قرعه ديري فيها الرشاشه وبقاي ترشيه عليك نتيا كاملة، وليداتك. وشدي حتى زيت العود حتى هو قري عليه سورة الفاتحة 7 المرات وبقاي تمسحي به لحمك كامل، حتى هو زيت العود مسحي به لحمك وبقاي تشربي من هذا الماء. تبعوها ديما حتى غتلقاو على الفرق. شوف راه غتحسوا بواحد القبضة، غتحسوا بهذا، غيجيكم احلام. دريات ملي جربوها في الانستغرام راه بارطاجاو معايا، يعني قالوا لي الهام راه تزيرنا بزاف، حلمت شي حلامي يعني هكا تيبانوا ليها شي حلمات. شوف قلت لهم تبعوا وما تيسوش، تبعوا حتى غتبانوا عليك، تبان النتيجة على هاد الرقية ان شاء الله. والله يجيب لكم الشفاء، والله يرزقكم الذرية الصالحة ويرزقكم التيسير باذن الله. هادشي اللي تنبغي لكم، وما تنساونيش من ال like ديالكم. وهذا الفيديو لا حبه هذا ما عمرني ديروا لي partage باش الناس تستافد اكثر، وتهلاو لي فراسكم. انا اختي راه نسيتكم شنو بارطاجيتو معاكم. ما تنساونيش من دير like والدعم ديالكم، وتنبغيكم بزاف. السلام عليكم، bye bye. انا ان شاء الله راه غدا غادي لطنجه، غنمشي نطرق الطبيب وغادي نمشي لطنجه ان شاء الله. فيديوهات جايين غيكونوا في طنجه باذن الله. تهلاو لي فراسكم، وبيزوات كبيرة ليكم. السلام عليكم، bye bye.